ايه ده انت معايا في اللجنه؟ هي دي لجنه؟ لا فرح امك. امال هنمتحن فين يعني؟ ايه ده، هو ده امتحان؟ لا مقلب رامز جلال، هو انت ما ذاكرتش؟ ايه ده، هو لازم اذاكر؟ امال انت جيت لي اخدت مني ورق المراجعه امبارح؟ ايه ده، هو ما كانش ورق بفره؟ لا ثانيه، انت كنت بتستبح على ورق المراجعه؟ ها؟ لا يا عم انا فايق يا ابني. بطل اللي بتنيله وبتشربه ده، فين برشامه وطموحات برشامه؟ برشامه الانسان، فين برشامه اللي كان بيقول لي عايز انجح عشان الف العالم كله؟ طب وليه الف العالم ما دام ممكن اصطبح واخلي العالم يلف بيا؟ هو تمام، بس هتعمل ايه بقى في الامتحان؟ سهله ومش مستاهله، هنغش. مش هنعرف اغشيه. اشمعنى؟ ادي اول كاميرا، وادي تاني كاميرا، وادي تالت كاميرا. ايه كل الكاميرات دي؟ هما بيصوروا مسلسل جديد ولا ايه؟